كمال الجنزوري كلفه المجلس العسكري برئاسة حكومة الإنقاذ الوطني، ولكن الأيام غير الأيام، والمشهد السياسي والاقتصادي والاجتماعي والتكنولوجي يختلف كثيرا عن تلك العقود الماضية. معنا رئيس حكومة الإنقاذ الوطني قبل أن يحلف اليمين. أهلا بحضرتك يا دكتور كمال. أنا كمواطنة هكون في البيت عايز أعرف مفهوم دكتور كمال الجنزوري لحكومة الإنقاذ الوطني، كيف يراه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هي كلمة حكومة الإنقاذ أعتقد مسمى صحيح للوضع راهن، لأنه المواطن العادي يرى حاليا أن هناك في الجانب الأمن والإعلام وكثير من الأمور المرافقة في هذا الشق وصلت إلى مرحلة في منتهى الصعوبة، وهذا له أثر مباشر على الوضع الاقتصادي. والوضع الاقتصادي اللي هو موجود يعني أعتقد أنه أعقد بكثير من الكثير ما يلاحظ، لأنه هو مش بداش من ال10 شهور الأخيرة في بداية الثورة، لأن بداية الثورة كانت كاشفة لاقتصاد عليل في ال10 سنين الأخيرة، لأن كان قضية الإنتاج كأولوية فقدت سنة بعد أخرى، سواء في مجال الزراعة، الصناعة، التشييد وغير ذلك، وتوقف الاهتمام على أمور بتجيب عائد أو ريع سريع في مجالات كثيرة لا يصل عائدها إلا لطبقة محدودة. فالكثير جنى ما يمكن أن يسمى بالذهب والفضة، والباقي كله جنى ما يسمى التراب والرمل يعني. وبالتالي كان لابد لما يصل بقى الوضع لهذا بنجد حجم ديون داخلي وخارجي زاد بشكل لا يمكن يتصور. ده في السنوات الماضية حضرتك بتتكلم؟ لا، السنوات الماضية ونتيجه ظهر دلوقتي بأننا لما وصل لهذا الأمر والسيولة لدى البنوك مش موجودة، لأنها كلها حولت إلى أذون خزانة عشان المالية تاخدها وتنفق في السنوات اللي مضت. هذا الدين أثر عليه تأثير كبير جدا في خدمته، تجاوزت كل بنود الميزانية. وهذا الأمر بقى رسالة للمجتمع العالمي. المقرض ليا ابتدى يعمل تقييم ليا لأداء الائتماني وخفضه مرة وأخرى، وهذا الأمر بيصعب لي أنا على القروض اللي هجيبها بعد كده هتبقى أكثر تكلفة، بيصعب لي النقل والتأمين فيه، بيخلي الأمر أصعب. وبالتالي كان لابد أنه يكون في إنقاذ لهذا الأمر. إنقاذ بمعنى عفوا دكتور كمال، اللي فهمته ده إنقاذ من الأوضاع السابقة من سنين كثيرة متراكمة. إنما ماذا عن فكرة الإنقاذ السياسي؟ طبعا الاقتصادي مهم يعني، أو الإنقاذ في هذه الأيام. لا ما أنا هكمل، بس بقول الإنقاذ هنا بمعنى أنه عشان أحرك هذا القدر من الوضع الاقتصادي، سواء هو بقى له 10 سنين ولا بقى له سنة، لابد أن يكون هناك أمن، لأنه عبارة عن عملة لها وجهين. وجه لابد أن يكون هناك لا الأمن، أمن الشارع. يعني لا يمكن أن نتصور أنها هتكون المصانع تشتغل، ان الافراد هيروحوا اماكنهم، السياحه تعود الا اذا كان في امن. وبالتالي لابد ان الامن يعود اليوم قبل غد اذا كنا نتكلم عن عجله انتاج تتحرك، لان المواطن المصري حاليا في كل اماكن الوطن في غايه الضيق وغايه الالم. حتى الاغنياء اللي عندهم وما فيش مصادر جديده بضيفوا لو عندهم ما يكفي قلق على بكره. وبالتالي هنا الانقاذ بيبدا بانه لابد وان يكون هناك امن، وممكن نتكلم طب ازاي، ولا بد ان عجله انتاج تتحرك. مش هيجيب هو عائد بكره ولا بعد وشهر، ولكن المواطن هيحس ان العجله بدات بان في مصانع واقفه بتشتغل، بتشتغلش بورديه، بعد شويه تشتغل وردتين، في اراضي زراعيه صرف عليها بنيه اساسيه تصل ل 15 مليار في مواقع مختلفه، والميه موجوده والارض موجوده، كل اللي عاوز اضيف عليها شبكه من شبكات الري عشان تشتغل. وبالتالي هنا يبدا الحياه تسير الى ما هو افضل. بس في الشق اللي انت قبل ما تساليني فيه، وعشان كده لازم يكون في توافق سياسي اذا كنا احنا هنتكلم على ان الامن يتحرك وعشان عجله انتاج تتحرك. اذا كان هذا امر ممكن نضيف ليه أو ممكن اضيف ليه. يعني حضرتك بتقول انه امامك 3 مهام رئيسيه او اهداف رئيسيه: اعاده الامن والاقتصاد والتوافق السياسي. ده يتطلب توافق سياسي، مش انا اعيده، ولكن توافق سياسي مع المجتمع كله، لان احنا عندنا في تيارات مختلفه، احزاب مختلفه، شباب واعد، كل هؤلاء يمثلوا افراد المجتمع كله. فالحكومه حينما توجد كجهاز تنفيذي
لابد ان تسعى الى توافق سياسي، والا مش هتقدر تقوم بعملها كما يجب، اللي هو الامن والوضع الاقتصادي. طيب دكتور كمال الجنزوري، باي شخصيه تعرض للاستفتاء الجماهيري، الاستفتاء المعنوي مش المادي، البعض يؤيدها والبعض يعارضها. انما كتير من اللي اتكلموا على دكتور كمال الجنزوري في وجوده او في اختياره وتسميته كرئيس الوزراء قالوا الاعتراض ليس على الشخص. هناك من يؤيدون ويتذكرون فترة ناجحة جدا، وهناك اللي بيعترضوا وبيقولوا احنا مشكلتنا مش مع الشخص، احنا مشكلتنا مع نمط الأداء. حتى وإن كان دكتور كمال الجنزوري رئيس وزراء ناجح في التسعينيات، فهل يمتلك أدوات هذه الأيام ليصنع نجاحا، مش شخصيا، نجاحا لهذا البلد؟ التحدي ده يعني معك حق فيما يتعلق بأنه هل التحديات الموجودة حاليا قطعا بكثير أكثر بكثير من التحديات كانت موجودة في التسعينات من كل وجوه، سواء اقتصاديا واجتماعيا وسياسيا وتكنولوجيا زي ما قلت في الأول. ولكن عاوز أقول برضو عشان مش مجرد طمأنينة، الشخص اللي بيتولى منصب سياسي المفروض بغض النظر هو بدأ إمتى إنه كل فترة تضيف له خبرة. فأنا كنت في السبعينات محافظ، والحمد لله رغم ان ما قعدتش كتير، فتره في الوادي الجديد وفتره بني سويف، واعتقد نجحت. ولما في الفتره الثمانينات كنت وزير، اضفت خبره ومعرفه وكانت الاول عباره خبره داخليه، ولكن بقت خبره دوليه لانه يتاح لي السفر والحضور مؤتمرات دوليه وكذا وكذا، فاضفت لي قدر فنجحت. ثم اتنقلت الى التسعينات، في النصف الثاني من التسعينات، فالخبره زادت والتجربه زادت والاتصالات بالمجتمع الدولي زادت، فبرضه الى حد ما الحمد لله نجحت زي ما قلتي وزي ما الشعب العظيم بيقول. وبالتالي الفتره اللي فاتت ال10 سنين اضافت لي قدر هائل من المعرفه، لان انا لم اتوقف اطلاقا على متابعه ما يدور في مصر رغم خروجي اللي الناس تعرفه. لكن ويمكن مش عاوز اقول مثل، ولكن بقوله عشان يتاكد الاخوه افراد الشعب الكريم ان لما خرجت 99 لحد 2008 لم اغادر مصر، ما ركبتش طياره في ال9 سنين، رغم ان انا طبقا لان كنت وزير طيران عندي تذاكر مجانيه. ليه؟ لان ما كنتش اقدر اسيب مصر، لان كنت شايفها عمليه النهب بدات بشكل مروع، ولم اتوقف على النصيحه لصاحب القرار عن طريق من هو حوله، لان هذا الامر. فعايز اقول ان ال10 سنين اضافوا لي عن التسعينات. حضرتك كنت بتقول انه في السنوات كنت بتحاول توصل رسائل او اجراس انذار للنظام السابق، واخذ بيها. ولكن مشكلتي انه هذا الشعب الكريم ما بينساش من يجاهد في موقعه اعلامي، اقتصادي، سياسي. فكنت كل ما اظهر اروح موقع يسقفوا لي، فاخذ العقاب بعدها سنه ان انا، ومع هذا برضه اخذ العقاب بان انا لا ادعى ولا اتولى منصب ولا وسام ولا ما يهمش، واستمر ان انا ادي نصيحه. وعشان ادي نصيحه لازم اكون عارف، لازم اتابع كل ما يدور في المصالح والوزارات. وده مش الحقيقه. لو نرجع احنا الى المطار هنجد ان الراجل ده ما سافرش من اكتوبر 99 لحد 2007 2008 لكن في الغالب. فانا عاوز اقول ان السنوات بتضيف خبره والتحدي بيزيد في مجالات مختلفه طبقا لا ما حضرتك ما سافرتش ليه؟ يعني لان كنت قلقان، لان كنت شايفين، لان انا كانت البدايه شايفها بعناية بخبرتي. يعني كيف يمكن الدين العام اللي انا خدته اللي هو الحكومي وواجهت بيه كل الحاجات اللي قاعده نتغنى بيها كبنيه اساسيه، ترع وكباري وطرق ومحطات كهرباء يتضاعف في 4 سنين دون ان اضيف شيء، ثم يتضاعف بعد كده في الحكومه الثالثه الى 4 امثال دون ان يضاف شيء. فكيف يمكن كخبير في الاقتصاد اشعر بالطمانينه؟ كنت عارف المسار ده هيوصلنا لايه، سواء هو دين خارجي، ولم اترك حد من المسؤولين سواء في المجلس الشعب او في كذا في الاعلام او في الرئاسه الا ان انا اقول. فكنت غير قادر لنفسي ان انا البناء اللي انا شاركت فيه على مدى سنوات طويله ان هو بنهار. وده عشان كده. فانا عايز اضيف تاني ان السنوات بتضيف خبره وقدره وتحدي، ما هوش ضد الشخص. عودة لرأس السؤال اللي له علاقة بأدوات اليوم. يعني في ناس قالت يعني هو دكتور كمال الجنزوري لما هيشكل وزارة ولسه حضرتك ما أعلنتش أي أسماء، ما هو هيشكلها من بعض الشخصيات والوزراء اللي كانوا موجودين في الثمانينات والتسعينات. احنا وكأننا يعني
بنكتر او بنعيد الزمن. عشان كده بسأل حضرتك، لانه الناس بتقول دكتور كمال بيفكر ازاي، ايه الادوات، وهيعتمد على شخصيات، معايير اختياراته هتبقى عامله ازاي، فكره الاختلاف ما بين التسعينات ودلوقتي في مركزيه القرار، هل يستطيع شخص مركزي زي دكتور كمال الجنزوري؟ وكنا فاهمين جزء من نجاح دكتور كمال الجنزوري وجزء من المشاكل اللي احاطت بيه كانت مركزيته وحرصه انه بنفسه يراقب هذا وذاك ويشوف الوزير ده بيعمل ايه والوزير ده بيعمل ايه. هل ده ينفع تطبيقه دلوقتي يا دكتور كمال؟ لا، بس عشان اجاوب على السؤال لازم ارجع للماضي، لان كنت يعني بيقال عني ان راجل بكوش السلطه وراجل بكذا وكذا وكذا. المشكله فيها ان انا لما جيت اشكل وزاره في 96 وكنت هشكلها قبل كده في 86 وكنت هشكلها قبل كده في 85، مش عاوز اخش في تفاصيل لا لشيء الا ان الراجل ده كان مطلوب ان هو يشيل من عن حب ولكن عن قدره، وربنا هو الاعلم يعني. وجدت في مجموعه انا غير قادر على الاستمرار معاها لانها قادره، لانها كنت انا مش لان في خلاف شخصي، لان هم غير صالحين للمصلحه العامه. رؤيه انها تستمر. فكان عندي خيار، اما ان انا اقول سلام عليكم وانا كفايه جدا، كنت مر عليا 17 سنه في العمل السياسي، واما استمر لاحافظ على ما بقى لمصر. وانا بقول انا قبلت هذا ليس حبا في ان انا السلطه، ولكن وجودي هؤلاء لم يتمكنوا ان يزيدوا فسادا الا من تحت الترابيزه. حتى انا خرجت وطلعت فوق الترابيزه. وبالتالي انا مش بتاع انه انا ماليش حد. وانا لما جيت في الحكومه ما جاش غير 5 وزراء في الجديده اللي هم مجموعه اقتصاديه سنه 96، واضفت عليهم وزير او 2 في مجالات اخرى. والوزاره الحاليه اما جالي كشف امبارح انا يمكن 70% ما اعرفوش. وبالتالي لا لي حد في الوزاره المستقيله دي ولا لي حد بره. ولا يعقل وانا بتكلم النهارده على حكومه انقاذ في اعقاب ثوره واجيب ناس من الثمانينات هجيب ناس من الموجودين في المجتمع المصري. وانا قلت امبارح وبقولها تاني النهارده، انا مدي ايدي لكل القوى السياسيه، لكل من عاون وعاوز يشارك في هذا الانقاذ فلياتي. يعني ليس هناك اسماء موجوده في ذهني عشان ابدا بها، ولكن معايير على الاقل. يعني المعيار هو ان يكون قادر على الحركه، قادر على انه يعرف ما يدور في هذا البلد حاليا. الاثار موجوده، احنا موجودين حاليا في وضع لم يحدث في مصر في 50 سنه. انا عندي في الجبهه الشرقيه امور اتغيرت تماما، ان الجانب اللي موجود في الشرق كان بيتعامل مع الدول العربيه كلها بانه في 7 إلى 8 رؤساء وملوك، فبيتكلم معاهم وكل واحد بوسائله الخاصه. ولكن بعد ما حصل ربيع العربي خلال السنه قصدك ايه الشرق؟ قصدك اسرائيل؟ اتعامل مع 330 مليون. فكان هو في الفتره اللي فاتت قبل كده مطمئن، شعب بقوته مش قلق. النهارده غير مطمئن وقلق لانه لقى مواجهه ل 300 او 320 مليون، وبالتالي سلوكه في حاله الاطمئنان والقدره والتواصل مع الرؤساء والملوك لابد ان يتغير عن سلوكه القلق دلوقتي. فاذا لابد اللي موجود في الساحه والعمل التنفيذي سياسيا لازم يعرف الوضع ده في الشرق ازاي. الغرب والنجاح بتاع ليبيا وسعداء بهذا، والمتواجد النهارده هناك تيارات مختلفه. لابد ان احنا لازم نفهم ويبقى عارف الموجود عنده درايه بان ايه اللي ممكن يحدث لا قدر الله لو حصل شيء من الامور اللي بتحصل في التهريب من السلاح. عندي في الجنوب السودان واختلافه، الشمال والجنوب، وحاليا بقى بعد الانفصال بقى خلاف في داخل الشمال والجنوب جنوب. فاذا لابد ان يتولى المنصب ده يكون عنده قدر سياسي، فهم سياسي، وعي بما يدور، لان الفتره قصيره لدرجه الاغراء بالسلطه. مش هتجد واحد عاوز يقول لك سيبني انا مش قادر. انا ما كلمتش حد، يقول لك انا متوقع هذا ايه اللي يخش يعني. لان زي ما قلت لبعض الشباب امبارح ان ده بير وفيه واحد غريق فجدع بقى ينط، فانا نطيت فيه يعني هخرج ما اعرفش يعني. فمش حد من الناس الوجوه اللي الناس بتتكلم عليها دي يا ريت يتقدم ويشارك معايا. يعني حضرتك بتقول انك عايز تعتمد على ناس عندهم قدره على الحركه وعندهم فهم او وعي للظرف الاقليمي مش بس الداخلي او القطري، ويكونوا كتف بكتف بيا. يعني انا الوضع الماضي في 96 انا وجدت نفسي مضطر ان انا اكون يعني بحاول ان اتابع كل شيء، لدرجه ان ما حدش يعرف انه كان كل وزاره تفضى كنت اتحملها، لان مش عاوز اضيف واحد ينضم لاخواننا
الموجودين اللي قاعدين ما لهمش شغلانه غير التخريب. مرت السنتين الاخيرتين بقى كان عندي 6 وزارات، يعني وزير التخطيط، التعاون الدولي، الحكم المحلي، الشباب، الرياضه، الطيران المدني. ما كانش حبا والازهر، ولكن هو كان البديل يا اما اشيل. هتقدر تعمل ده يا دكتور كمال؟ لا أنا يعني اللي اتعمل مع كامل الاحترام والاعزاز لتجربتك ولشخصك. لا انا برد حضرتك ربنا يديلك الصحه وطول العمر، عندك 78 سنه وكتير من المرشحين للرئاسه الحقيقه مش صغيرين السن، بس ده كنت تقدر تعمله من 14 15 سنه. هتقدر تعمل ده؟ ما انا بقول لك معلش، انا برضو التعبير امبارح قلته. انا مش جاي عشان اقعد 3 4 سنين شهور. الفتره والسن مش عوره، يعني زي ما قلت امبارح، قلت انا مش جاي اشيل حديد يعني فانا عاوز اقول اللي اتعمل في 6 سنين بظروفه مختلفه عن دلوقتي، وبعد الثوره مختلفه عن دلوقتي، والتيارات السياسيه مختلفه عن اللي فات. بقول لا يمكن يكون بالشكل اللي فات، لكن بدي مبرر ليه انا كنت في وضع وجدت امامي. ده انا كان في من المجموعه كان عاوز 5 يقفوا جنبه عشان يحركوه من فساده اللي بيعمل، وهذا كنت بشوفه كل شويه اقول له اسكت، اعمل وامنع واعمل. فالوضع فعشان كده كنت بمسك الوزاره الثانيه والثالثه معايا. دلوقتي لا يمكن، لابد ان يكون هناك تعاون، واللي جاي ده مش جاي عشان يشتغل معايا ولا عندي، ده اشتغل انا مع بعض عشان المرحله دي تعدي. ده مش بقوله كده مجرد كلام، عشان العمل يبقى في عمل توافقي، في قامات موجوده. انا لا اختلف ان يكون اي قامه تيجي معايا، لان مش هدور على ان يكون مين اطول ومين اعلى، بدل هناك توافق وعمل يؤدي الى شيء للبلد. لان انا لابد ان يكون هناك قدر من الشعور بالطمانينه والنجاح للمواطن المصري من اول يوم. مش هقول شوفوا كده، لان الامن مش هيجي ان انا اطلع اقول الامن بقى افضل، او وزير الداخليه يقول ده افضل. لا، انا عاوزين المواطن ماشي في الشارع يقول، اما يطلع في التلفزيون تقول والله انا شاعر بقى في امن افضل من الاسبوع اللي فات. احنا جزئيه الامن دي محور خاص، بس عايزه حضرتك بتقول يعني تخيلك لعمر هذه الحكومه، يعني حكومه انقاذ وطني من مسماها حتى هي حكومه مؤقته، وفي برلمان جاي، يعني هل وضعت لنفسك جدول زمني او مرحله ما قلت انا في الفتره دي هحط الخطه دي؟ لا انا بس اللي عاوز اقوله عشان اكون امين مع نفسي. انا لم ابدا التشكيل ولا افكر فيه. انا كل اللي خدته من يوم الجمعه نص اليوم الثاني ويوم السبت هو الحديث مع الشباب والحديث مع فئات كثيره من الناس، ولم افكر، لا شفت الوزاره الجديده ولا اسماء اللي ممكن تضاف. عشان العمل يبدا وبيكون في امن مع توافق في عمل اقتصادي، لا يمكن يتم في ظهور المظاهرات دي. انا لا احجر عليها ولا اقلل من شانها، واقول هي اللي فتحت الباب ان الناس في عمري شافت هذه الحريه وهذه الديمقراطيه. لكن بقول ادوني، احنا النهارده في الايام الاخيره من شهر نوفمبر، ناخد ديسمبر ويناير لحد 25 يناير الاحتفال، فرصه ان احنا نعمل حاجه. ومش هتعمل حاجه الا اذا كان في امن، والاقتصاد عشان يتحرك لازم يكون في امن. يعني حضرتك افهم كلام حضرتك انك بتتكلم بتقول انا قدامي 2.5 شهر عشان لا هو طبقا المفروض ان هو يكون لحد 1/7 لتعيين رئيس جمهوريه جديد. ولكن بعض الناس بتقول لا ده في انتخابات وقد تعطي باغلبيه تعمل حكومه جديده. كل ده وارد، انا ومش هقف ان انا افكر بكره امتى والشهر الجاي، لكن عاوز اعمل حاجه النهارده حتى ان انا اشعر ان انا جيت صح. فحاجه عشان اعملها النهارده لابد ان يكون الامن هو شاغل الشاغل من اول لحظه جنبا لجنب عشان الوضع الاقتصادي يتحرك. بقول الاثنين دول عشان يتحركوا لازم الشارع يبقى فيه هدوء، وليس هذا اقلال زي ما قلت وبكررها تاني بمن يقفوا الان في التحرير او في غيره من اماكن على مستوى الجمهوريه. بقول اعطوا فرصه وليكن 2 شهر عشان هذا يبدا. مع احترامي لكل مين حضرتك بتخاطب مين؟ بخاطب كل الموجودين في الشارع. الفئات قصدك؟ الفئات، لانه انا مش عاوز اختلف بان هناك لا في جدوى وما كانش في جدوى، ما كانش حصل اللي حصل في ال10 اشهر، ولكن بقول ادوا فرصه لهذه حكومه الانقاذ اللي بتطلق عليها انقاذ انها تعمل. لان المواطن لو شعر ان حاجه بتتعمل، الامن اتحسن، الوضع الانتاجي ابتدى يتحرك في مجال الزراعه، في مجال، يعني هل حد يصدق ان مصر قائده
الذهب الابيض القطن اللي قعدت طول عمرها تزرع 1.5 مليون فدان، انا عندها 350,000 فدان. القطن ده كان هو الوسيله لحركه التجاره في العالم. عندي بتاجر مع 22 دوله، لما كنت اتاجر مع دوله لازم تاخد مني صادرات اخرى جنب القطن والعكس. كل ده وقف. هل حد يصدق ان بس هل تتخيل انه في هذا التوقيت، في هذه الظروف، في عمر حكومه الانقاذ، دكتور كمال بتفكر في مشاريع استراتيجيه يا دكتور لا كمال؟ انا اللي موجود حاليا يعني انا عندي ارض مثل يعني انا سأقول انا هحقق في شهرين ايه؟ لا، انا بقول لن يتحقق الا اذا الامن اتوجد والحركه طيب حاجه بقى دلوقتي مش هعمل مشروع جديد. عندي سينا اهي الارض فيها وترع داخل ال 67 كيلو والسكه الحديد اتعملت واتسرقت القضبان. بكره هنخلي ناس من خلال ما يسمى بجهاز تنفيذي لسينا تشتغل بكره وتاخد 10-15,000 على قمهم الشباب، لان الشباب مش هيخدم بس يبقى عضو في الوزاره، هو القادر بسنه وقدرته وحركته، المهندس والزراعي ومحاسب ويكون في الموقع. وانا مش هضيف لان انا اضفت وعملت. البنيه وصلت والميه وصلت والارض موجوده. نفس الامر في اماكن اخرى. عندي مصانع مقفوله لو اشترت حتى ورديه واحده هيشعر المواطن ان في حركه، لكن ده لا يمكن. يعني حضرتك بتقول انك عايز بس عجله الانتاج تبتدي تدور، لان ده هيشعر بيه المواطن مباشره. وده مش يمكن الا اذا كان في امن، والاثنين مش يمكن الا اذا كان الشارع في قدر من الهدوء. ولازم اللي موجودين النهارده في الميدان او غير الميدان 100% هم بيدوروا على صالح البلد. بقول لهم يا اولادي يا ابنائي يا اخواتي، صالح البلد ان احنا نبدا، لانه احنا ماشيين، هم اللي هيشيلوا الشيله بعد كده. فادونا فرصه ولو شهرين من غير عاوزين في الشارع يبقى فيه امان عشان الحركه تشتغل.